السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ معلش متاسفه، انا هدخل معاكم على طول في الفيديو عشان هو وقته صغير جدا مش كبير. انا طبعا انت اكيد شايفه اللي انا بقلب فيه ده، اكيد انت بتقولي مثلا ده اكيد شربات او سيرم او اسمه ايه ده، اللهم صل على النبي، او مثلا بريل ولا حاجه حطها على النار. مش هتصدقي طبعا لو قلتلك ان الكارثه دي والفوران ده والغليان ده والبقليل اللي بتطلع دي من الزيت. انا مش عارفه ازاي هو عامل كده، هل ده غش، هل ده قله ضمير، الله اعلم. دي انا مش عارفه. ولو هتستغربي كمان ان لو قلتلك ان انا استخدمت زيت حلوه، مش زيت تومين ولا هو مثلا زيت رخيص، لا زيت حلو. كلنا عارفين ان زيت حلوه مش زيت رخيص، ومش زيت مثلا وحش. وكمان ما حدش بيستخدمه يعني في الآلية. انا كان الصراحه مش عندي ساعتها زيت اقلي بيه اللي هو زيت تومين، فجربته فشفت الكارثه. وسبحان يعني من خلاني اعمل كده عشان اشوف الموقف ده. انا مش عارفه بجد ليه وليه غلا كده. انا كنت عماله عايزه اصطاد اللي انا بقليه في الطاسه، البطاطس اللي انا بقليها، عشان اوريكم المنظر. مش شايفاها اساسا من الفوران والغليان والبقلاله اللي هي عامله بالظبط زي الصابون. بجد انا مش عارفه ده ايه، ده قله ضمير ولا ده غش في المنتجات. وكمان مع مش كفايه كمان الغلو اللي حصل لكل حاجه. لو حد حصل معاه كده يقول لي ويفهمني ايه ده بالظبط. والسلام عليكم ورحمه الله.